هاد العام داك الناس مساكن اللي مقطعين، اللي كانوا دائما كيبقاو حايرين فاش كيقرب العيد مساكن والدم كيبكيو على ولادهم باش يعيدوا ولادهم، ما كيلقاوش مساكن باش يعيدوا ولادهم حتى كيجي شي محسن وكيفاجئ عليهم بجهد الله. مساكن هاد العام بعدا يكونوا ما ضاربين حساب ومرتاحين. والله الا قلبي كيتقطع وما كرهناش، وداك الفرحة د العيد والله الا زوينة، وداك الشوا وداك الكبده وداك، ولكن شوفوا الله يجازيكم بخير صافي، الله يرحم الوالدين. بنادم راه لا اله الا الله. تلقى انت الناس كيسمسروا في شعيرة دينية غير سلم الامر لله سبحانه وتعالى، هذيك راه ماشي فريضة غير سنة. واحد كيجي كيكريسيك اصاحبي حولي ديال 1500 درهم ولا كيدير 5000 درهم، الحماق هذا. لو كان هذا العام العيد غتفرج على الغلا نيشان، على حقاش راه طاح الثمن 3 د المرات، هما بداو كيشريو دابا وكيخبعوا في الثلالج، وهو طلع الدوار حتى يوصل 700 درهم، من 20 درهم ل 700 درهم. ديروا عقلكم الله يرضي عليكم. اغلب المغاربة كانوا كيعيدوا ب 3000 درهم، الحوليه 3000 درهم راه غادي يولي 9000 درهم و12000 درهم، فين غتلحقوا؟ يعني اللهم حبس العام الجاي ان شاء الله يكون عام بخير وعلى خير بجهد الله. كانت واحد الطبقة ما كتعيدش، وكيجيو المحسنين كيجيب لهم الله تيسير، كلشي كيدوز كلشي كيعيد، ما تكذبوش كلشي كان كيعيد. ولكن دابا لا، اللي كيتخلص ب 7000 درهم 8000 درهم ما غيقدرش يعيد.